السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهارده. هي فكرة كلكم طلبتوها مني كتير جدا، بس سامحوني طبعا على التأخير، والله بيكون ظروف عندي. فيديو النهارده هو طريقة شغل قطعة بكروشيه ليسيه. ممكن نعملها مفرش سرير، ممكن نعملها مفرش سفرة، ممكن نعملها ستارة، وده على الارجح طبعا بننفذ بيه دايما الستاير. لكن انا شايفه ان احنا نقدر نطبق بيه اكتر من شكل. يعني انت تقدري تطبقي بالوحده الصغيره اللي احنا هنشرحها النهارده، تطبقي مفرش سفره، تطبقي مفرش سرير كامل. طبعا هيكون قطعه واحده. صحيح انا هشرح قطعه صغيره، لكن القطعه الواحده من مفرش السرير او السفره او الستاره انت بتقرري عدد الوحده دي، بتقرريه على حسب العرض اللي انت محتاجاه للقطعه. يعني مثلا لو السرير 160، هتشوفي القطعه بتاعتك دي هتبقى كام سنتي، وتزوديها تضاعفي العدد وتشوفي انت عايزه قد ايه. يعني مثلا لو دي طلعت 20 سنتي وانت محتاجه 160 سنتي، هتفضلي تضاعفي العدد اللي هو في البدايه، طبعا من البدايه خالص تضاعفي ال 20 سنتي دول، تشوفيهم كام غرزه. هو الباترون بتاع النهارده العدد دوت 76 سلسله. طيب 76 سلسله لو انت محتاجاهم مثلا 10 مرات، يبقى هتعمليهم 76 سلسلة 10 مرات. تعدي 76 وترجعي تعدي 100، سوري 76، ترجعي تعدي تاني 76 لغاية ما تكرري العدد 10 مرات. انا بقول بالتقريب، يعني مش بقول بالظبط. ممكن تكوني عايزة 9 مرات 8 مرات حسب ما انت حابة بقى ايه عرض القطعة بتاعتك. اما بالنسبة للطول بردك، فالطول دوت هيكون الطول اللي قدامنا مثلا لو نحسبه 30 سنتي. شوفي انت بقى لو عايزة متر، هتكرري الباترون بتاعنا دوت 3 مرات. وطبعا ال10 سنتي انت مش هتقدري تكرري الشكل عشان خاطر ما تجيبيش نص الشكل وتسيبي النص، لا. ال10 سنتي ممكن تعمليهم زي الجزء الاول اللي هم السطرين الاولانيين او السطرين الاخرانيين، اللي هم بيكونوا بس مجرد سلاسل واعمده فوق بعضهم. لكن طبعا الشكل بتاعنا زي ما احنا شايفينه اهو، بيكون في منتصف ايه السطرين اللي هنا والسطرين اللي هنا. تعالوا نشوف بقى مع بعض. انا حبيت ارسمه لكم. هو هنا طبعا ده الباترون الموجود، عبارة عن غرزة عمود بلفة وسلاسل وبس، مفيش اكتر من كده. يعني انا حبيت ابسط لكم، طالما اول مرة نشتغل كروشيه ليسيه مع بعض، يبقى نشتغل بحاجة تكون سهلة وبسيطة ما فيهاش رموز صعبة علينا. زي ما احنا شايفين، طبعا انتوا مش هتشوفوا اللي في التاب، فايه احنا مش عايزينه دلوقتي. انا رسمته بس يا رب يكون الرسمة ايه واضحة. هنبدأ طبعا في البداية زي ما اتفقنا، احنا عندنا مجموعة من النقط اهي. النقط دي بتكون عبارة عن السلسلة، طبعا عدد سلاسل البداية هي 76 سلسلة. طيب ايه الغرز المستخدمة عندي هنا في الباترون ده؟ زي ما احنا شايفينه، مستخدمش اكتر من السلاسل وغرزة العمود بلف، ما عندوش رموز تاني في الباترون ده. عشان كده انا حبيت ان احنا نشغله مع بعض لسهولته طبعا وبسطته، وان احنا نقدر نكرره سواء بالطول او بالعرض، ونعمل منه قطعة كبيرة جدا. وهتكون مكونة بقى ايه القطعة؟ هتكون مكونة من ايه؟ بالعرض هيكون عندي خطوط، كل خط هيكون فيه الورد دوت، وبالطول بردك هيكون الورود دي 1 2 3 4 لغاية مثلا 10 وردات لو هتطلعي الطول. في العرض بردك هيكونوا 10 وردات في العرض، والتاني تطلعي بقى هتكون الستارة بتاعتك كلها وردات، او مفرش السرير بتاعك كله وردات جميلة جدا، او مفرش السفرة. طبعا في طبعا منكم طلب مني ازاي تعمل مفرش سفرة قطعة واحدة بدون تشبيك. هو ممكن تشغليه بالباترون دوت. وزي ما قلنا هنكرر الباترون بالطول وبالعرض. يعني احنا هنكرره بالطول بالعرض ازاي؟ انت وليكن مثلا ان المفرش السفرة بتاعتك، انا بقول بس مجرد مثلا 100 سنتي، والوحدة دي نعتبر ان هي 10 سنتي. 10 سنتي يبقى انا محتاجة كام؟ محتاجاها 10 مرات. يعني ال 76 سلسلة هكررهم 10 مرات. هنا دي مرة واحدة، هعد بقى 76 سلسلة 10 مرات. يعني كام؟ يعني نقول في 10 يعني 760 سلسلة. هتعملي في البداية 760 سلسلة. صحيح هو هيكون صعب وطويل وهياخد منك وقت، الا انه طبعا في النهاية بتكون حاجة قيمة جدا وجميلة جدا جدا جدا. مش مشكلة الوقت اللي هياخده، مش مشكلة المجهود اللي هياخده، الا انه طبعا زي ما اتفقنا في النهاية يكون حاجة شيك جدا وقيمة وغالي جدا لو احنا حبينا نشتريه من بره. وطبعا بالنسبة للارتفاع ده كده العرض ده اللي هبدأ بيه. اما الارتفاع افضلي بقى ارتفعي لغاية مثلا ما توصلي. يعني انا عندي هنا دول 25 سطر، دول
25 سطر. الوحدة بتاعتي 25 سطر. كرري بقى ال25 سطر دول، لو مثلا 10 مرات، 20 مرة، والله حسب الطول اللي انت حباه، سواء طول السرير بقى او طول الستارة او طول الوحدة اللي انت حباه. يبقى احنا كده عرفنا ازاي هنحدد منه مفرش بالعرض هنبدأه ازاي، وبالطول طبعا اتفقنا ان الطول ده يرجع لك في النهاية. افضلي اشتغلي الوحدة بتاعتك لغاية ما توصلي للطول اللي انت حباه. طيب عندي ايه هنا الغرز؟ اتفقنا انا عندي غرزة السلسلة، بيكون طبعا شكلها كده او دائرة زي ما احنا شايفين كده، دي غرزة سلسلة. ايه تاني عندي غرزة العمود بلفة، بيكون حرف التي وعليه لفة مايلة او شرطة مايلة، او شرطة من فوق نازل منها واحد وعليه شرطة مايلة، ده عمود بلف. يبقى دول الرمزين الموجودين عندي هنا في الباترون الخاص بكروشيه ليسيه ده. وزي ما اتفقنا، حابه ان هي تكون مفرش صغير كده لاي ترابيزه صغيره مفيش مشكله. حابه بقى تضعفي العرض كذا مره، اكتر من مره، وتطلعي بالطول بردك زي ما انت حابه، وتكرري تاني الباترون هو مثلا 10 مرات لفوق. يعني احنا بنكرره مثلا 10 بالعرض و10 بالطول. تعالوا بقى نبدا نطبق على طول الوحده بتاعتنا. كتير منكم سالوني يا رندا نشغل المفارش السفره بايه؟ يا جماعه مفارش السفره انا افضل طبعا فيها ان انتوا تجيبوا اللي هو خيوط الغزل، اللي هي بتكون الشكل ده. خيوط الغزل دي بتكون ممتازه جدا جدا جدا. بيكون متوفر منها اللون الابيض، وبيكون متوفر منها اللون السكري اللي هو دوت، واللون السكري الافتح شويه. الثلاث الوان دول بس بيكونوا متوفرين من الخيط ده. الخيطه دي ممتازه جدا، بتكون جيده جدا في المفارش السفره. حابه تعملي منها بردك الستاير والسراير مفيش مشكله. عايزه تستبدلي الخيوط اللي هي دي، هي بتكون الشله بتاعتها كده، ده شكلها، بتكون جايه مربعه كده، بتكون فيها تقريبا مش عارفه يا ربي 25 تقريبا قطعه من دول، لا 52 شله من دي. هما كاتبين العدد 52 شله من دي. حابه تستبدليه هتستبدليه بأليس كوتون جولد، ممتاز جدا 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 والوانه ثابته. ده لو انت طبعا عايزه الوان بقى، اصفر احمر اخضر، كل الالوان المتاحه اللي انت حباها. عندك خيوط مصر البيضاء، عندك خيوط الحلوان، بتكون حلوه جدا جدا جدا، بس على حسب المكان المتوفره فيه، لان هي مش دايما بتكون متوفره. طيب الخيط اللي هو زي ما احنا اتفقنا، الخيوط الغزل دي بتشتغلي بيها بابره رقم كام؟ تشتغلي بيها بابره رقم 2 او 2.5 او 3. ده افضل رقم ممكن تشتغلي فيه بالابر اللي هي الغزل دي. طيب النهارده انا هشتغل معاكم خيوط صوف عادي جدا، عشان انا زي ما قلت لكم انا حابه بس الوحده تكون واضحه قدامكم، وفي نفس الوقت بردك بدي فرصه متاحه، لان انتوا لو عايزين تشتغلوا باي نوع خيط متوفر عندكم اشتغلوا، ما بنحددش نوع معين. لكن طبعا للامانه انتوا سالتوني يا رندا نشتغل بايه افضل الانواع. بالنسبه طبعا مفرش عايزاه يكون قيم، لو ليكي او هتقدميه هديه لعروسه او لاي حد، وحابه تكون حاجه كويسه وسعرها معقول، فهي خيوط الغزل بصراحه بتكون ممتازه جدا. النهارده انا هشتغل بخيط متوسط السمك ومعاه ابره رقم 3.5 ملم. طيب اول حاجه نبدا نعملها ايه؟ ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. احنا هنعمل 76 سلسله. علشان نبدا نعمل مجموعه من السلاسل بسيب مسافه من الخيط، بلف الخيط بتاعي على الهوا حلقه كده، بدخل في الحلقه بتاعتي، عايزه اكون سلسله. علشان اكون سلسله لازم اقفل عقده بدايه. عشان اقفل عقده بدايه لازم الف الخيط على الابره واسحبه بطرف الابره المدبب ده من الحلقه اللي انا عملتها بالشكل ده. هاجي لطرف الخيط القصير واشده بالشكل دوت، قفلت عقده البدايه. بعد كده الله اعظم والعزه والله من الله، الاذان بس هفصل الاذان وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني، وكمان عملت السلاسل بتاعتي وفوتت بس ايه، فوتت من يعني معانا 6 سلاسل نعملهم مع بعض، لان احنا ما شرحناش السلسله ازاي. طيب السلسله بيكون معاكي حلقه على الابره عفوا، بتلف الخيط على الابره، بتخرجي من الحلقه دي كده معانا سلسله 2 3 4 5 6. طيب بعد ما اشتغلنا 76 سلسله، ايه مطلوب مننا في الباترون؟ الباترون زي ما احنا شايفين انتي بتطلعي من اخر سلسله انتي واقفه عندها 3 سلاسل، وبعد كده كمان سلسلتين، يعني بتطلعي 5 سلسله. بتفوتي من تحت 1 2 وتروحي لرقم 3 تشتغلي عمود بلفه، والسطر بتاعك كله بتفضلي سلسلتين مسافه، وتسيبي من تحت سلسلتين قصادهم وتعملي عمود بلفه، سلسلتين مسافه، ومن تحت بتسيبي زيهم سلسلتين وتشتغلي في الثالث عمود بلفه،
وهكذا سلسلتين عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود. وما ننساش طبعا ان احنا بنسيب زي ما بناخد مسافة فوق سلسلتين بنسيب كمان تحت سلسلتين، حتى طبعا اصل لنهاية الراوند بعمل عمود بلفة في اخر سلسلة. طيب في البداية بتاعتنا طبعا اول سطرين بنفس الشكل هنعمل 5 سلسلة. انا السلسلة اللي انا واقفة فيها اهي، ايدي عليها صباعي عليها اهو، 1 2 3 4 5. هنعمل غرزة عمود بلفة. غرزة العمود بلفة بنشتغلها ازاي؟ بيكون معايا سلسلة او حلقة على الابرة، الف الخيط على الابرة بقى معايا حلقتين. دلوقتي احنا معانا 5 ودي الغرزة اللي انا طالعة منها، هفوت بعديها سلسلتين كمان، ادي 1 2 واروح لرقم 3 اللي هي دي اشتغل فيها غرزة عمود بلفة. وانا كده جهزت نفسي ان اشتغل عمود بلفة. قلنا معانا حلقة ولفينا الخيط على الابرة بقى معانا حلقتين. دلوقتي انا معايا حرف في كامل؟ لا، ما عنديش حرف في كامل للغرزة لان هي مش غرزة كاملة، دي مجرد سلسلة. طيب السلسلة بتكون مكونة من ايه؟ من ضلع خلفي اللي بيكون بعيد عن وشي، والضلع الامامي اللي هو ده اللي قريب من وشي، ده الضلع الامامي وده الضلع الخلفي. انا طبعا عشان انا ما عنديش حرف في فهدخل في اسهل واحد فيهم اللي هو الضلع الخلفي للغرزة. بعد ما دخلت هلف الخيط واخرج، اصبح معايا على الابرة قد ايه؟ 1 2 3 حلقات. الف الخيط واخرج من حلقتين، 1 2 بقى معايا حلقتين، الف الخيط واخرج منهم 1 2. طيب بعد العمود بلفة احنا كده طبعا عملنا اول مربع عندي اهو، الشكل بتاعنا اهو. وطبعا ده بيكون رمز، الرمز دوت بالنسبه للكروشيه ليسيه ان انت بيكون طبعا عندك عمود بلفه، سلسلتين مسافه عمود بلفه. طيب بعد العمود بنشتغل ايه؟ سلسلتين دايما، 1 2 وهلف الخيط على الابره وهفوت من تحت قد ايه؟ طبعا ده اللي انا طالعه منه العمود ده ماليش علاقه بيه، هفوت 1 2 وفي رقم 3 هدخل وهشتغل عمود بلفه. بعد العمود ايه؟ سلسلتين، 1 2 نفوت من تحت 2 1 2 وفي رقم 3 هدخل واشتغل عمود بلفة. بعديه سلسلتين، 1 2 والف الخيط على الابرة وافوت من تحت 1 2 وفي رقم 3 هدخل وهشغل عمود بلفة. وهكذا طبعا هكمل بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية الراوند، وهرجع لكم نبدأ الراوند الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني بالشكل ده وصلت لنهاية الراوند، وتكون معايا المفروض هيكون معايا 25 مربع زي ما احنا شايفين من المربعات دي. دلوقتي معايا اخر جزء في المفرش بتاعي او القطعة بتاعتي، هنفوت 1 2 وفي اخر سلسلة هنشغل عمود بلفة. طيب عايزة ارتفاع للراوند اللي بعده. الراوند اللي بعده زي ما احنا شايفين اهو، برتفع 5 سلسلة واروح اشتغل فوق كل عمود عمود بلفة، بس طبعا قبل كل عمود في مسافة سلسلتين، نفس الراوند اللي فات هو بس انا حبيت ارجع لكم عشان نبدأوا مع بعض. هنرتفع 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. لفي شغلك الناحية التانية، لف الخيط على الابرة، روحي فوق العمود بلفة. طبعا عندك هنا اهو في فراغ فوق العمود، يعني العمود اهو في فوقيه فراغ، الفراغ دوت لو دخلنا فيه هنلاقي عندنا حرف الفي او رقم السبعة زي ما احنا شايفين اهو، رقم 7 مكون من الضلع الامامي اللي هو ده والضلع الخلفي اللي هو ده. طبعا انا في السلاسل اشتغلت في الضلع الخلفي اللي هو ده لاني ما عنديش الفراغ اللي تحت ده، لكن طالما انا دلوقتي في غرزة عادية فبدخل في حرف الفي كامل او الفراغ ده اللي تحت السبعة واشتغل العمود بتاعي. بالشكل ده اهو، ونكرر بقى نفس اللي كنا بنشتغله تحت، سلسلتين بعد العمود والف الخيط على الابرة وادخل اشتغل في الفراغ اللي فوق العمود ده اللي تحت حرف الفي عمود بلفة. تاني سلسلتين واروح فوق العمود اشتغل عمود زيه، وهكذا طبعا حتى نهاية الراوند هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وانا كده في اخر فراغ، المفروض اهو انا فوق السلاسل دي عملت سلسلتين بعد العمود، هلف الخيط على الابرة هفوت 1 2 وفي رقم 3 هدخل طبعا اهو فوق السلسلة رقم 3 واشغل العمود بلفة الخاص بيه.
اهو بالشكل ده كونا السطرين بتوعنا. تعالوا بقى نكمل السطر الثالث واحده واحده كده ومع بعض، لان ايه الشغل هيبدا معانا يدخل في شكل الرسمه بتاعتنا. طيب انا هرتفع، انا في السطر الثالث اهو، هرتفع كام؟ 5 سلسله، واروح لاول عمود. طبعا هفوت السلسلتين اللي تحت واروح لاول عمود واشتغل عمود بلف. طيب هفضل اعمل كده نفس الخطوه دي، عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود، لغايه ما افوت كام فراغ؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 فراغ. وفي الفراغ رقم 15 هشتغل فوق العمود الاولاني عمود، وفوق سلسلتين كل واحده منهم عمود، وفوق العمود الاخير عمود. يعني في كل فراغ بشتغل 4 عمود بلفه، وارجع تاني اكمل فراغات اللي هي طبعا سلسلتين عمود سلسلتين عمود، اللي بتديني طبعا المربعات او الشبكه دي، اللي هم كام؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ما بهتمش اعد اللي في الشمال، لان دايما انا ببدا ايه؟ بدايه السطر بتاعتي بتكون فين؟ بعد دايما اللي قبل اللي في بدايه السطر بتاعي. انا بدايه السطر بتاعتي هنا اهو، المره دي هنا، فبعد من هنا. يعني انا السطر اللي جاي هبدا اعد من هنا، لان اللي يهمني طبعا اللي قبل الشكل اللي انا هشتغله. فانا دلوقتي هشتغل 14 فراغ، وفي ال15 هشتغل 4 عمود بلفه. ال4 عمود بلفه جم ازاي؟ بشتغل عمود فوق العمود نفسه اللي عند الفراغ، وعمود عمودين فوق السلسلتين، وعمود في الفراغ في العمود اللي هو الاخير. تعالوا نكمل. المفروض ان انا طبعا ايه؟ هرتفع السطر الجديد ب5 سلسله، 1 2 3 4 5. هلف الشغل بتاعي، هلف الخيط واشتغل ايه؟ 14 فراغ. ده طبعا اولهم، ادي كده عمود فوق العمود، كونا فراغ، بعدين سلسلتين واروح للعمود على طول اشتغل عمود كده، 2 فراغ، سلسلتين عمود، ده الفراغ الثالث، سلسلتين عمود كده رقم 4. وبفضل اشتغل طبعا 14، يعني انا فاضلي كمان 10 فراغات هكملهم وارجع لكم نشغل الشكل اللي في النص مع بعض. رجعت لكم تاني. انا كده عملت 13 فراغ اهو، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. لسه فاضلي فراغ، الفراغ ال14 الاخير هشتغل سلسلتين واروح على طول بقى ايه؟ اشغل عمود بلفه فوق العمود ده، وهيكون اول عمود عندي من ال4 اعمده اللي هو طالبهم مني في الباترون. يبقى كده اهو اول واحد عمود، والفراغ ال14 اتكون عندي. يبقى في نفس الفراغ ال14 ببدأ ايه؟ الشغل في الفراغ ال15. عملت هنا فوق العمود عمود، في عندي سلسلتين تحت اهم. يا اما تشتغلي على الفراغ ده على طول 2 عمود، يا اما تدخلي في كل سلسله من السلاسل في طبعا الباك لوب اللي هو الضلع الخلفي للغرزه الاسهل لك، وتشتغلي عمود على كل سلسله كده. 2 عمود، دي السلسله رقم 3 اللي هي 2 يعني سوري، اللي هو العمود رقم 3. بعد كده هشتغلي فوق العمود الاخير عمود. يبقى انا كده الفراغ دوت رقم 15 عملت فيه ايه؟ عملت فيه 4 عمود بلفه. طيب جم ازاي ال4 عمود بلفه؟ اشتغلت فوق اول عمود عمود، في السلسلتين اشتغلت فوق كل سلسله فيهم عمود، فوق العمود اشتغلت عمود. يبقى احنا كده كونا قبل منه 14 فراغ. وهنلاقي بعد كده هيقابلني ايه؟ طبعا هشتغل سلسلتين بعديهم طالما تحتيهم سلسلتين، واشتغل عمود فوق كل عمود وقبليه طبعا سلسلتين. هنبص نلاقي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. يبقى كده الباترون بتاعنا مظبوط. هكمل طبعا لغايه ما اوصل للجزئيه دي. وتعالوا بقى نشوف السطر اللي بعده عشان اشوف بقى انا هوصل معاكم ليه، عشان ما افضلش هقطع معاكم كتير. طيب انا المفروض ان بعد كده بشغل سلسلتين عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود لغايه ما اوصل اللي هو الفراغ طبعا العاشر. بعد كده عشان ارتفع للراوند اللي بعده بشتغل 5 سلسله واروح اشتغل عمود فوق اول عمود. طيب هنشتغل كام فراغ عشان نوصل للشكل ده؟ هنشتغل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 فراغ، وفي ال12 هشتغل 4 عمود بلف، وبعد كده هكمل فراغات عادي جدا. طيب انا هخلص السطر بتاعي اللي هم 10 فراغات تحت، وهرتفع 5 سلسله واشتغل كام؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 فراغ. هنشتغل 11 فراغ،
وهرجع لكم نكمل ال 12 مع بعض. رجعت لكم تاني، وبالشكل ده انا خلصت كده 10 فراغ، وفي ال11 طبعا اشتغلت السلسلتين بتوعه، والمفروض ان انا هشتغل العمود بلفه بتاعه هنا اهو عند اخر عمود من الاربعه اللي تحت، ويبقى كونت ايه الفراغ ال11. طيب تعالوا نكتب مع بعض. السطرين الاولانيين دول كانوا سطرين عادي، مجرد شبكه عاديه، سلسلتين عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود. في البدايه طبعا بنرتفع 5 سلاسل ونروح للعمود على طول نشتغل ايه، نفوت سلسلتين ونشتغل عمود بلف. طيب انا هبدا اكتب معاكم بس ايه عدد الفراغات اللي قبل الشكل واللي بعد الشكل. انا قلت لكم في طبعا قبل ما افصل معاكم، انا ما بيهمنيش طبعا ان انا اعد اللي بعد الشكل، بس ده بالنسبه طبعا اللي بيشتغل قطعه واحده زي دلوقتي. لكن لو هتكرري القطعه مثلا 10 مرات، يبقى هتعدي اللي على اليمين وهتعدي اللي على الشمال، لان انت بعد مثلا احنا دلوقتي ده تحت ده عدينا بعد الاربع اعمده دول او بعد الشكل المظلل ده عدينا 10 فراغات. بعد ال10 فراغات هتبص تلاقي القطعه الثانيه او الزياده بتاعتك الثانيه هتبداي تشتغليها. بعد ال10 دول هتبداي تعدي 14 فراغ تاني، وتبداي تعملي الشكل دوت وتسيبي بعد منه 10 وهكذا. يعني بتفضلي تكرري بقى القطعه دي 10 مرات او عدد المرات اللي انت حباه. طيب السطر ده كان بتسيبي 14 فراغ قبل الشكل و10 بعد الشكل. خلاص. طيب الشكل اللي جاي اللي احنا هنشتغله ده سبت كام؟ 11 فراغ قبل، وهنشوف بقى بعد كام فراغ. انا هنا اهو اللي بعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 فراغ بعد. في كل سطر بقى هنكتب ايه سيبنا ايه قبله وايه بعده. طيب انا دلوقتي اهو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، والفراغ ال11 جاي وراه اهو. انا طبعا بعد ده بعد العمود ده عملت سلسلتين، هروح بقى اسيب من تحت فراغين اللي هو سلسلتين اللي هم 2 عمود دول، واروح اشتغل في العمود الاخير اهو عمود بلف. انا كده كونت ايه الفراغ ال11 بتاعي، وبدأت اول عمود في المجموعة دي. هنشتغل بعديه ايه كمان 2 عمود فوق سلسلتين، وهنشتغل في الفراغ على طول اهو. ادي 1 والسلسلة التانية 2 والعمود كده 1، يبقوا 4. يبقى اشتغلت ايه اشتغلت فوق العمود عمود، وفوق السلسلتين 2 عمود، وفوق العمود عمود بالشكل بتاعي اهو. بعد كده هيقابلني ايه زي ما اتفقنا 13 فراغ اهو. هشتغل ال13 فراغ، وبعد كده ارتفع 5 سلسلة وافوت من فوق 1 2 3 4 5 فراغ. السطر اللي جاي هنسيب 5 فراغ قبل 5 فراغ، وبعد كده هشتغل 1 2 3 فراغات مظللين، ثم 3 مظللين، وبعد كده 1 2 3 4 5 فراغ، وبعديهم احنا فين اهو فراغ مظلل 1 مظلل، وبعديه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 بعد 11 بعد. ده السطر بتاعي او تفصيل السطر بتاعي. طيب يعني انا هكمل كل الفراغات دي ال13 وارجع ارتفع 5 سلسلة واعمل 5 فراغات. طبعا هعمل 4 وارجع لكم طبعا في الخامس نكمله مع بعض، لان نهاية الخامس انا بقفله هنا اهو عند العمود بلفة ده. انا بقفل طبعا العمود بلفة ده بقفل بيه الخامس، وببدأ بيه اللي هي العمود طبعا الفراغ اللي بعده، اللي احنا طبعا بنقول ان هو مظلل يعني مليان بأعمدة. طيب هكمل السلاسل بتاعتي واقفل كل الفراغات بتاعتي، وهرجع لكم في المكان ده. رجعت لكم ودلوقتي وصلت للفراغ الخامس زي ما اتفقنا اللي هو هنا اهو 1 2 3 4 5. انا في الخامس لسه ما قفلتوش، هقفله. وزي ما اتفقنا في بداية الخامس او في نهاية الخامس سوري ببدأ اشتغل فوق 3 فراغات اعمدة. طيب ادي فيها كام عمود بقى؟ فوق العمود عمود، وفوق السلسلتين 2 عمود، وفوق العمود عمود كده 1 2 3 4. اللي بعده هنلاقي طبعا احنا اشتغلنا العمود اللي هو الرابع ده هيكون نهاية الاول وبداية التاني.
فهيكون عندنا بعد منه سلسلتين سوري 2 عمود وبعديه عمود وبعد 2 عمود وبعديه عمود. يعني هيبقى عندنا كام عمود؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. طب انت بتقولي يا رنا ان في كل فراغ بنشتغل 4 عمود. 4 عمود ده لو قال لي فراغ واحد، لكن لو هم الفراغات جنب بعضها لو ناخد بالنا ان بيكون ده عمود اهو وده عمود. طيب العمود ده بيكون مشترك ما بين الفراغ ده والفراغ ده، علشان كده ما بعيدهوش تاني. والعمود ده ما بين الفراغ ده والفراغ ده زي ما احنا شايفين. طيب انا هشتغل ايه دلوقتي؟ هروح الف الخيط على الابرة وهشتغل فوق العمود دوت، وهيكون اول عمود عندي في اول فراغ ادي 1. وهشتغل بعد كده سلسلتين، الاتنين عمود فوق 2 سلسلتين ادي 1 2. اصبح معايا 3 عمود وعمود على العمود، يبقى كده 4. كده اشتغلت فوق فراغ وبدأت الفراغ التاني. فاضلي في الفراغ التاني ايه؟ سلسلتين وعمود. كده عمود فوق السلسلة الاولى وعمود فوق السلسلة التانية وعمود فوق العمود. يبقى اشتغلنا كده فراغين. اتفقنا عايزين نشتغل فوق 3 فراغات. انا كده بدأت التالت كمان. فاضل لي فوق السلسلتين 2 عمود وفوق العمود عمود. ادي 1 فوق السلسلة الاولى، 2 فوق السلسلة التانية والعمود فوق العمود اهو. يبقى عندي كام عمود في ال3 فراغات اهو؟ 1 2 3 من تحت. نعد بقى الاعمدة اللي فوق 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 عمود بلفة فوق 3 فراغات. ليه بشتغل فوق ال3 فراغات؟ وزي ما قلنا ان في اعمدة مشتركة ما بينهم، فعلشان كده ما بيكونش ال4 كاملين، ال4 عمود في كل فراغ كاملين زي ما احنا شايفين. طيب بعد كده هفوت كام فراغ؟ ادي 1 2 3 4 5. يبقى سلسلتين ونروح نشتغل عمود فوق العمود. كده اول فراغ اهو، بعديه سلسلتين ونروح نشتغل فوق العمود عمود. كده تاني فراغ، سلسلتين ونروح فوق العمود نشتغل عمود. كده تالت فراغ، سلسلتين ونروح نشتغل فوق العمود. رابع فراغ. كده كام؟ 1 2 3 4. اللي جاي رقم 5، الفراغ رقم 5، يبقى اشتغل سلسلتين واروح اشتغل عمود فوق العمود. طيب بعد ما اشتغلت فوق العمود هعمل ايه؟ اهو انا كده اشتغلت 4 عمود فوق ال4 عمود. اشتغلت منهم 1 اللي هو يعتبر نهاية الفراغ الخامس، يبقى كده فاضل لي 3. 1 يبقى ده رقم 2، 2 رقم 3 رقم 4. اشتغلت فوق ال4 عمود 4 عمود زيه بالشكل ده اهو. بدأ الشكل بتاعي يوضح على ايه من الباترون للقطعة بتاعتي اللي بشتغل. بعد كده بنشتغل قد ايه؟ بنشتغل ايه يا رندا؟ بنشتغل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 فراغ. طيب السطر اللي جاي هيكون كام فراغ قبل الشكل بتاعي؟ نرتفع 5 سلسلة، وطبعا نفس الشكل اللي احنا عارفينه، عمود سلسلتين عمود. هنشوف 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 فراغ. 12 فراغ. احنا فين؟ احنا 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 اهو. 12 فراغ بعد منهم ايوه فعلا السادس اللي جاي ده. 12 فراغ بعد منهم 1 مظلل، وبعد كده 3 فراغ. طيب بعد كده 1 مظلل و3 فراغ اهو. وبعد كده كام؟ 1 2 3 4 مظلل. بعد ال4 مظلل 1 2 3 4 5 فراغ اهو. ده السطر اللي هو رقم 6. هشتغل طبعا كل الفراغات اللي هتقابلني، وهرتفع هنا كمان واشتغل 12 فراغ كمان. احنا فين؟ ادي 1 2 3 4 5 6 دول السادس ده. هشتغل 12 فراغ وارجع لكم نكمل الجزء المظلل مع بعض. رجعت لكم تاني. انا كده كونت 11 فراغ وكمان السلسلتين بتاع ال12، وهروح اشتغل في العمود دوت اللي هو الفراغ بتاعي رقم 12.
هتقولوا لي اشتغلت في العمود ده عشان فوتت من تحت زي السلسلتين اللي فوق سلسلتين تحت. دايما العدد معايا ناخد بالنا منه. طيب بعد ما انا اشتغلت اهو، احنا هنا بعد ما اشتغلنا 12 فراغ هنشتغل واحد مظلل. الفراغ اللي تحت ده الرقم 13 مظلل، يبقى انا اشتغلت اول عمود فيه وسلسلتين هشتغل فوقيهم 2 عمود. ادي 1 2 والعمود هشتغل فوقيه عمود، يبقى انا اشتغلت كده الفراغ رقم 13 اهو. بعديه كام فراغ؟ 1 2 3 فراغ. طيب يبقى سلسلتين واروح اشتغل عمود فوق العمود ده اول فراغ، سلسلتين ونروح نشتغل فوق العمود عمود، يبقى تاني فراغ، سلسلتين عفوا ونروح نشتغل عمود فوق العمود، يبقى ده تالت فراغ. وما ننساش ان تالت فراغ يعتبر بداية الجزء المظلل اللي جاي. طيب احنا اهو في المكان ده اشتغلت جزء مظلل، الفراغ ده رقم 13، اللي بعديه 3 فارغين فراغ، اللي بعديه عندنا 1 2 3 4 مظللين، يعني الاربع فراغات اللي جايين مظللين اهو 4 مظللين. يعني هنلاحظ ان احنا هنشتغل، فين القلم بتاعنا؟ بنشتغل فوق الفراغ ده اللي قبل اللي احنا ظللناهم لغاية المكان اللي احنا مظللين. يعني انا عندي اهو دول كانوا 3 من تحت، 1 2 3. طبعا الرابع ده اهو هشتغل من فوق فيه ولغاية طبعا اخر عمود عندي هنا، يبقى كملنا ايه الاربع فراغات. ده عمود فوق سلسلتين عمود طبعا، ادي 1 2 فوق سلسلتين فوق كل واحدة فيهم عمود، هيقابلني عمود بلفة وكده اول فراغ كمل. هنلاقي بعد منه ايه الفراغ التاني 2 عمود والعمود التالت اهو، يبقى كده 1 وكده 1 وكده قفلنا الفراغ التاني، كده 1 2 الفراغ التالت اهو 2 وده اخر عمود في الفراغ، والفراغ الرابع نبدأه 1 عمود 1 عمود 1 عمود وده اخر عمود عندي اهو. كده اشتغلت 4 فراغات فوق 4 فراغات، 4 فراغات سوري، فوق فراغ و3 جزء مظللين، بس فوق طبعا 4 اجزاء اهو اللي هي الجزئية دي. بعد كده هيقابلني فراغ كام؟ 1 2 3 4 5 فراغات. انا هشتغل 5 فراغات وفي السطر اللي جاي هشتغل كام؟ 5. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلصت السطر رقم 6. احنا دلوقتي في السطر رقم 7، نكتبه بس الاول مع بعض اللي هو هنا، ودايما نحط معانا مسطره فوق السطر عشان خاطر ما نتلخبطش في العدد. انا طبعا بعد ما خلصت ال5 فراغات هنشتغل كام فراغ من فوق؟ هرتفع 5 سلسله واشتغل 1 2 3 4 5 6 7. طبعا دي رقم 7، ده الرقم بتاع السطر. 7 فراغ، واحنا طبعا عارفين ان الفراغ مكون من عمود سلسلتين عمود، وبعديهم هنلاقي 3 جزء مظلل، 3 مظلل، بعديه 1 بس فراغ، بعديه 2 مظلل و1 فراغ. احنا فين اهو؟ احنا 7 و3 و1 فراغ و2 مظلل و1 فراغ و1 مظلل كمان، بعدين 2 فراغ، بعدين 3 مظلل، بعديهم 1 2 3 4 5 فراغ. نبدأ بقى نطبق السطر بتاعنا. اتفقنا هيكون عندنا في البداية 7 فراغات كده. طبعا ارتفعت 5 سلسلة وهروح افوت طبعا سلسلتين ونروح للعمود على طول نشتغل فوقيه عشان نعمل فراغ. كده اول فراغ عندي سلسلتين ونروح نعمل عمود فوق العمود، تاني فراغ سلسلتين عمود فوق العمود، يبقى تالت فراغ، وهكذا سلسلتين
عمود، 4 كده، سلسلتين عمود، 5 سلسلتين ونفوت من تحتيهم 2 فراغ، 1 2 عمود، كده كام؟ 6 1 2 3 4 5 6 سلسلتين ونفوت من تحت 1 2. وفي رقم 3 بعمل عمود، وطبعا الفراغ رقم 7 بتاعي 1 2 3 4 5 6 7 اهو. ولو ناخد بالنا ان احنا فوتنا من تحت 2 كنا مظللينهم، عملنا فوقيهم فراغين، بعد كده هنظلل 3 فراغات، ونعتبر طبعا اول عمود عندنا في الجزء اللي هو الاول من التظليل اشتغلناه خلاص. يبقى فاضل لي ايه؟ ده كده اول فراغ هنا اهو. فاضل لي فيه ايه؟ فاضل لي فيه 1 2 3 اللي هم طبعا بيكون مكان السلسلتين تحت والعمود. كده 3 عمود، ادي 1 2 3. بعدين عندي هنا 1 2 3 بردك، لان احنا اشتغلنا اخر عمود هنا يعتبر اول عمود من المجموعة اللي بعدها. كده 1 2 3. اصبح كده انا ظللت كام مجموعة اهو؟ ظللت مجموعتين، يبقى فاضل لي مجموعة طبعا التالتة هشتغلها هنا فوق الفراغ ده، هشتغل فوق السلسلتين عمودين وفوق العمود عمود. كده 1 2 3. اصبح كده كونا 3 مظلل زي ما احنا اتفقنا. كده فاضل لي 1 فراغ، يبقى سلسلتين واروح اعمل عمود على العمود، وبقى كده كملت فراغ. 2 مظلل بعد الفراغ، وكده بدأنا الجزء المظلل بتاعي. هشتغل 2 عمود فوق السلسلتين، ادي 1 2 عمود فوق السلسلتين وعمود فوق العمود. كده كونت اول فراغ، فاضل لي بقية الفراغ التاني 3 عمود بلفة، ادي 1 2 3. كده كونا الفراغين بعد طبعا سوري، كونا الاتنين مظلل بعد الفراغ. احنا كده عملنا 7 فراغ، 3 مظلل، 1 فراغ، 2 مظلل اهو اللي احنا فيهم، بعديهم 1 فراغ وواحد مظلل، 1 فراغ اهو وواحد مظلل بدأنا اوله، نكمل بعد منه 3 عمود بلفة، دي 1 2 فوق السلسلتين وواحد فوق الواحد. طيب بعد 1 فراغ 1 مظلل، بعد كده 2 فراغ، ادي 1 2 سلسلة ونروح نعمل عمود على عمود، يبقى ادينا فراغ كده. الفراغ التاني اهو بعديهم 3 مظلل اهو. طبعا 3 مظلل احنا كده بدأنا اولهم، فاضل لي هنا عمودين فوق السلسلتين، 1 2 وعمود فوق العمود، يبقى كده كملت اول فراغ. الفراغ التاني 1 2 3. الفراغ التالت 1 2 3. اصبح عندي 5 فراغ، 1 2 3 4 5. يعني بكمل سلسلتين عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود طبعا لغاية ما اوصل للنهاية. وبعد كده طبعا هرتفع للراوند اللي بعده زي ما احنا عارفين. طيب هنرتفع دلوقتي الراوند اللي بعده ونشوف نظامه هيكون ايه. الراوند اللي بعده اللي هو رقم 8 هيكون عندي كام؟ 1 2 3 فراغ، 3 فراغات، بعديهم 7 اجزاء مظللين، 7 مظلل، بعدين 2 فراغ، بعدين 1 مظلل، يبقى 3 7 2 1 1 فراغ 1 مظلل. بعد 1 مظلل كام بقى؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 فراغ. ده بالنسبة للراوند رقم 8.
انا طبعا هخلص الفراغات اللي عندي في السطر ده، وهخلص كمان 3 فراغات من فوق بعد طبعا ما ارتفع 5 سلسلة واعمل 3 فراغات. في نهاية الفراغ رقم 3 هرجع لكم نكمل الشكل بتاعنا مع بعض. رجعت لكم تاني وانا كده في الفراغ الثالث في نهايته 1 2، وده رقم 3 اهو. وما ننساش ان العمود بلفة اللي بعمله دوت هيكون بداية الجزء المظلل. طيب الفراغ دوت فاضل لي فيه ايه عشان اظلله؟ احنا هنظلل 7 فراغات. هنظلل كده فاضل لي فيه، طبعا ظللت فوق العمود فاضل لي 2 سلسلة هظلل فوقيهم 2 عمود. ادي 1 2 وفوق العمود عمود. كده انا ظللت فراغ، فاضل لي الفراغ اللي بعده فيه 2 سلسلة و1 عمود. 1 2 والعمود كده 3. طيب الفراغ اللي بعده اللي هو رقم 3 فاضل لي فيه ايه؟ فاضل لي فيه 2 سلسلة. طبعا اللي فوق العمودين دول هيكون مكان تحت 2 سلسلة، هنا 2 عمود وعمود يبقى 3. 1 2 3. يبقى كده احنا 1 2 3 ظللنا 3 فراغات او 3 اماكن. كده فاضل لي اللي جاي دوت فيه ايه؟ 1 2 3 ده رقم 4. رقم 5 1 2 3. اللي جاي رقم 6 ده رقم 6 وده رقم 7. فاضل لي هنا في رقم 6 ايه؟ سلسلتين والعمود، يبقوا 3 عمود بلفة فوقيهم، عمود فوق السلسلة وعمود فوق السلسلة وعمود فوق العمود. رقم 7 اللي جاي اخر مكان للتظليل، كده في 3 عمود. دي 1 2 فوق سلسلتين وعمود فوق اخر عمود. انا كده ظللت ال7 اماكن بتوعي. طيب بعد ال7 في 2 فراغ اهو. احنا فين؟ هنا اهو. في عندي 2 فراغ، سلسلتين واروح اشتغل فوق العمود ده، هفوت من تحت 2 عمود. كده اول فراغ عندي سلسلتين ونفوت طبعا سلسلتين ونروح نشتغل عمود في رقم 3 اهو. يبقى كده عملت فراغين. هظلل فراغ واحد اهو، او هظلل مكان واحد مربع واحد بدأت بدايته فاضل لي فيه 3 عمود بلفة. كده 1 2 3. اللي بعده فراغ سلسلتين نفوت من تحت 1 2 وفي رقم 3 هنروح نشتغل. طيب بعد الواحد فراغ هنلاقي كام؟ انا كده اشتغلت ايه؟ 7 مظلل، بعديهم 2 فراغ، بعديهم 1 مظلل، بعديهم 1 فراغ، لسه فاضل لنا 1 مظلل. اشتغلت جزء منه اهو، اول عمود فيه يبقى فاضل لي 3. كده 1 فوق السلسلة الاولى، 2 فوق السلسلة التانية، عمود فوق العمود، يبقى كده رقم 3. طيب بعد كده هيتبقى لي ايه؟ 10 فراغات. هكمل طبعا انا سلسلتين وفوت من تحتي 1 2 وفي رقم 3 بشتغل. كده اول فراغ سلسلتين نفوت 1 2 وفي تالت فراغ نشتغل عمود. كده تاني فراغ سلسلتين وهكذا تالت فراغ. وهنلاقي بعد كده عندي فراغات كده 3، فاضل لنا 7 1 2 3 4 5 6 7. هكمل طبعا ال7 فراغات، وعايزين نشوف بس السطر اللي جاي هيكون نظامه ايه اهو. ده رقم 9. 9 هيكون ايه؟ 9 عندي ده 9. هرتفع 5 سلسلة و1 2 3 4 5 6 7 8 9 مكان فراغ. 9 فراغ وملناش دعوة طبعا ال9 دي ده رقم السطر، ال9 دي هو 9 فراغات في البداية عشان ما تتلخبطوش. 9 فراغات بعديهم 1 مظلل، بعديه 2 فراغ، بعديه 1 مظلل، بعديه 1 2 3 4 فراغ،
بعدين كام؟ 4 مظلل. بعد ال4 مظلل 1 2 3 4 فراغ. انا بكتب معاكم الحاجات دي طبعا عشان خاطر ايه تكتبوا ورايا وتعرفوا السطر بتاعكم هيكون ترتيبه ايه، وهحاول طبعا احط لكم الباترون في إيه الفيديو. هكمل طبعا السطر بتاعي دوت، وهشتغل كمان في السطر الجديد 9 فراغات وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وانا كده خلاص في الفراغ رقم 9. دي 1 2 3 4 5 6 7 8 وده التاسع اهو. بعد 9 فراغ عندنا 1 مظلل اهو، 1 مظلل احنا بدأناه طبعا، ده اول عمود فيه. طبعا اخر عمود في الجزء اللي قبله بيكون اول عمود في الجزء الجديد. فاضل لي فيه ايه في الفراغ ده؟ 2 سلسله و1 عمود، يبقى هنشتغل فوقيهم 3 عمود، فوق كل سلسله عمود وفوق العمود عمود 3 كده، يبقى كوننا ال4 بتوعنا. طيب بعد 1 مظلل كام؟ 2 فراغ، سلسلتين ونفوت من تحت 1 2 ونروح للتالت نشتغل عمود، يبقى كده فراغ. كده مظبوط. فاضل لنا كمان سلسلتين ونروح نشتغل فوق، طبعا هنفوت من تحت سلسلتين ونشتغل عمود. اصبح كده فوتنا فراغين. بعد 2 فراغ عندنا 1 مظلل اهو، بدأنا اوله كده، يبقى فاضل لنا ال3 اعمده دول نشتغل فوقين 3 عمود. 2 3. بعد 1 مظلل في 4 فراغ اهو، 1 2 3 4 سلسلتين عمود فوق العمود، سلسلتين ونفوت من تحت سلسلتين وعمود فوق العمود كده، ده تاني فراغ. سلسلتين وعندي تحت 1 2 ونشتغل في التالت عمود، يبقى كده تالت فراغ. سلسلتين ونفوت 1 2 وتالت 1 نشتغل عمود، يبقى كده ده الفراغ رقم 4. طيب بعد 4 فراغات عندنا 4 مظلل، بدأنا اولهم. فاضل لي في الفراغ الاول ده 3 عمود بلفة اهو كده، 1 2 3. والتالت ده بيكون بداية الفراغ اللي بعده او التظليل اللي بعده، بداية الجزء المربع اللي بعده، يبقى كده ده 1. اللي جاي ده فاضل لي فيه 3 عمود بلفة، يبقى 2 2 3. ده كده فراغين. الفراغ التالت فاضل لنا فيه 1 2 3 عمود بلفة، 1 2 3. كده كونا الفراغ رقم 3. فاضل لي الفراغ الاخير اهو، اللي هو فاضل لي فيه 2 عمود بلفة والعمود فوق العمود، يبقوا 3 عمود بلفة، 1 2 3. كده عملت 4 مظلل اهو. ولو ناخد بالنا الرسمة نفسها باينة ان حتى ان فوق ال4 مظلل او الجزء الاخير من المظلل دوت اهو، بصوا اهو، ده الجزء اللي هم ال4 تحت مظلل. بنهاية الرابع هنا هتلاقيه اللي هي بداية اللي هو اللي تحت ده. زي ما قلت لكم دايما العمود الاخير بيكون مشترك ما بين الجزء ده والجزء ده، الفراغ ده او المظلل ده والجزء ده. بعدين هيقابلني عايزة 4 مظلل، 4 سوري فراغ، 1 2 ونروح نفوت 1 2 وده كده عمود، يبقى ده جزء مظلل، سلسلتين، وطبعا عندي كل الاجزاء اللي جايه مظلله. تعالوا بقى نشوف. طبعا الشكل بتاعنا هيبدأ يوضح اكتر بس هوضحه لكم بعد كده. كده انا خلصت اللي هو ده رقم 9. رقم 10 اهو جاي. رقم 10 بيكون ايه؟ برتفع 5 سلسلة وبعمل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 فراغ. رقم 10 عندي 9 فراغ. بعد ال9 فراغ 3 جزء مظلل، 3 مظلل، بعدين 1 فراغ، عندي اهو 9 فراغ، 3 مظلل، 1 فراغ، 1 مظلل، 1 فراغ تاني، 2
مظلل، 1 2 3 4 5 6 7 8 فراغ لغاية ما اخلص الراوند بالشكل ده اهو. احنا هنا مظبوط؟ لا احنا هنا 8 اهو. يبقى 9 فراغ، 3 مظلل، 1 فراغ، 1 مظلل، 1 فراغ، 2 مظلل، 8 فراغ. ده الراوند رقم 10. هكمل بقى انا اشتغل الجزء الفراغ بتاعي، وهشتغل كمان 9 فراغ من فوق وارجع لكم. رجعت لكم بعد ما اشتغلت 9 فراغات زي ما احنا شايفين. ولو ناخد بالنا كمان الفراغات هنا كانت فوق الاعمده. لما تيجي تعملي فراغات فوق الاعمده ما تنسيش ان احنا بناخد سلسلتين من فوق، يعني لازم تفوتي من تحت كمان مسافه فراغين عشان تشتغلي في التالت. طيب بعد ال9 فراغات عندنا 3 اجزاء مظللين، يعني 3 مربعات بدأناهم اهو. طبعا نهايه هنبدأهم ده نهاية الفراغ رقم 9. انا عندي دول 8، دي 1 2 3 4 5 6 7 8، وخدت سلسلتين وراح اشتغل التاسع اهو. التسعة بداية نهاية التسعة بتكون بداية الجزء المظلل اهو. ده الجزء المظلل اللي تحت. المفروض هنشتغل 3 1 2 3. اشتغلت فوق العمود دوت، يعني فاضل لي في الفراغ دوت عشان اظلله 1 2 3. هشتغل فوق السلسلتين 2 عمود بلفة، دي 1 2 فوق السلسلتين والعمود عمود، يبقى 3. طيب كده ظللنا اول فراغ. الفراغ التاني اخر عمود عندي في المجموعة الاولى، يعتبر اول عمود في المجموعة التانية. فاضل لي كده كمان 3 عمود بلف، ادي 1 2 3. خلي التالت دايما اخليه في الفراغ بتاع العمود اهو، عشان كل غرزة تكون فوق اختها. كده ظللنا كام؟ مكانين. احنا المفروض نظلل كام؟ 3. فاضل لي التظليل الاخير اللي هو فوق الفراغ دوت. اشتغلت اول عمود فيه، فاضل لي السلسلتين والعمود الاخير، يبقى 3 عمود فوقيهم. 1 فوق السلسلة الاولى، عمود فوق السلسلة التانية، عمود فوق العمود. يبقى كده ظللت 3 اماكن. بعد ال3 اماكن عندي 1 فراغ، سلسلتين نفوت من تحت 1 2 وهعمل عمود فوق العمود، يبقى كده فراغ. بعد الفراغ في جزء مظلل بدأنا اوله اهو، يبقى فاضل لي هنا كام؟ 1 2 3 عمود بلف، 3 عشان اظلل الفراغ اللي تحت ده. طيب انا خلصت 9 و3 وفراغ وظللنا 1. فاضل لي فراغ ونظلل 2 كمان، سلسلتين واروح طبعا اللي تحت فراغ طبيعي، يبقى هشتغل فوق العمود على طول وهنظلل مكانين بدأناهم اهو. انا ده كده في اول مكان، اول عمود في اول مكان هظلله. فاضل لي كام من تحت؟ 1 2 3، يبقى هشتغل فوقيهم 3 عمود. ادي 1 2 3. والتالت زي ما اتفقنا بيكون بداية المجموعة التانية. هروح فاضل لي هنا ايه؟ سلسلة وسلسلة وعمود، هشتغل فوقيهم 3 عمود بلف. فوق السلسلتين 2 عمود وفوق العمود عمود، 2 3. طيب ايه تاني يا رندا بعد 2 مظلل؟ عندنا خلاص بقى 8 فراغات حتى نصل لنهاية الراوند. انا هشتغل سلسلتين عمود سلسلتين عمود لغاية طبعا ما اوصل لنهاية الراوند. وفي بداية الراوند بشتغل 5 سلسلة. بيبدأ طبعا الشكل بتاعي يتكون، بس انتوا مش شايفينه عشان الورقة تحت منه بيضة كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وده رقم 11. طيب رقم 11 خلاص دلوقتي 10 مش عايزينه. 11 راوند رقم 11 نكتبه مع بعض. في كام فراغ بعد 5 سلسلة؟ نشتغل 1 2 3 4 فراغ، وبعدين 3 مظلل. افضل تكتبوا ورايا كمان يا جماعة عشان ما تتلخبطوش بعد كده. 2 فراغ، 1 مظلل، 1 فراغ كده، 4 3 مظلل، 2 فراغ، 1 مظلل، 2 فراغ 1 مظلل، 1 فراغ 1 مظلل تاني،
يبقى 4 فراغ، 3 مظلل، بعديهم 2 فراغ، بعد كده 1 مظلل، بعد كده 1 فراغ، بعد كده 1 مظلل، تاني 1 فراغ، لا سوري، هو 4 فراغ، 3 مظلل، 2 فراغ اهو، 1 مظلل، 1 فراغ، 1 مظلل، 1 فراغ. بعد الواحد فراغ كام؟ 4 مظلل، وبعدين 1 2 3 4 5 6 7 8 فراغ. ده بالنسبة لرقم كام؟ 11. دي رقم 11، السطر رقم 11. كل الاسطر بعد كده هتكون بنفس الطريقه. انا مش هشتغل معاكم كل الاسطر اللي جايه طبعا عشان ما اطولش عليكم الفيديو قوي، هقول لكم بس ترتيب الفراغات اللي هي خاصه طبعا بالاسطر. احنا كده كتبنا رقم 11، فاضل لي كده رقم 12 اهو. هنرتفع 5 سلسله بعد طبعا 8 فراغات. رقم 12 هيبقى فيه 1 2 3 4 5 6 فراغ. بعد ال6 فراغ هيكون 5 جزء مظلل، بعد كده هيكون عندي 2 فراغ، بعد ال2 فراغ 1 مظلل، بعد كده 1 2 3 فراغ، بعد كده 5 مظلل تاني، بعد كده هيجيلي 1 2 3 فراغ. ده رقم 12. رقم 13 الراوند رقم 13 نرتفع 5 سلسلة و1 2 3 4 فراغ في البداية، بعد كده جزء مظلل، بعدين 1 فراغ، بعدين 4 مظلل، بعدين 1 فراغ، بعدين 2 مظلل، بعد ال2 مظلل هيجيلك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 فراغ. طيب الجزء رقم 14 او الراوند رقم 14 5 سلسلة ارتفاع، وهيقابلني 1 2 3 4 5 6 فراغ، بعدين 4 جزء مظلل، 1 فراغ، 2 مظلل، 2 فراغ، كده احنا قلنا ايه؟ 6 فراغ، 4 مظلل، 1 فراغ، 2 مظلل، 2 فراغ، 3 مظلل، 1 فراغ تاني، و3 مظلل، بعدين 3 فراغ. هيقابلني السطر رقم 15. نرتفع 5 سلسلة، وفي البداية هيقابلني 3 فراغ، بعد ال3 فراغ هيقابلني 1 مظلل، 2 فراغ، 4 مظلل، 2 فراغ، كده 3 1 2 4 2 فراغ، 1 مظلل، 1 فراغ، 6 مظلل، بعدين 1 2 3 4 5 فراغ. ده رقم 15. رقم 16 نرتفع 5 سلسلة، وهنلاقي 1 2 3 4 فراغ، بعديهم 7 مظلل، بعدين 1 2 3 4 فراغ، بعدين 4 مظلل، بعدين 2 فراغ، 1 مظلل، بعدين 1 2 3 فراغ. كده السطر رقم 16.
السطر رقم 17 بس سوري جبت ورق. السطر رقم 17 بنرتفع 5 سلسلة زي ما احنا شايفين اهو الصورة قدامنا. الباترون قدامنا على فكرة واضح جدا، بس انا بحب ان انا اقول الارقام عشان تبقوا بردك معايا ايه، لو الباترون بعيد عنكم تبقوا شايفينه او فاهمينه هو عبارة عن ايه. 17 بيبدأ معايا 1 2 3 4 فراغ، وبعديهم 3 مظلل، واسامحوني على الخط يا جماعة، 1 فراغ، 1 مظلل، 3 فراغ، وعندنا كمان 1 2 3 4 مظلل، 3 فراغ، 2 مظلل، 4 فراغ. كده ده كان السطر رقم 17. 18 نرتفع 5 سلسلة وهيواجهنا 1 2 3 4 فراغ، بعد منهم 1 مظلل، 1 فراغ، 3 مظلل، 1 فراغ، بعديه 4 مظلل، بعديه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 فراغ. كده رقم 19. نرتفع 5 سلسلة وهيقابلني 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 فراغ زي ال11 اللي تحت. 11 فراغ وبعد منه 4 جزء مظلل، بعدين 1 فراغ، بعدين 4 جزء مظلل، بعدين هيقابلني 1 2 3 4 5 فراغ. هيبدأ الشكل على فكرة يسهل معاكي واحدة واحدة. نرتفع للسطر رقم 20. هيبدأ يقابلني اول حاجة 1 2 3 4 5 فراغ، وبعدين جزء 1 مظلل، بعدين 2 فراغ، 2 مظلل، 1 فراغ، 3 مظلل، وبعديهم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 فراغ. السطر 21. 5 سلسلة وهيقابلنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 فراغ في البداية، بعديهم 2 جزء مظلل، بعديهم 2 1 فراغ سوري، بعد الفراغ 2 مظلل، بعدين 2 فراغ، بعدين 1 مظلل، وبعديهم 1 2 3 4 5 فراغ. هيقابلني السطر رقم 22. سطر رقم 22 برتفع 5 سلسلة وهيقابلني 1 2 3 4 5 6 فراغ، بعديهم 3 مظلل وفراغ، 1 فراغ، تاني 3 مظلل، بعديهم بقى كام 12 فراغ. سطر رقم 23. هنرتفع 5 سلسلة وهيقابلني 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 فراغ، بعديهم 3 جزء مظلل، بعديهم 1 2 3 4 5 6 7 8 فراغ، وبيخلص السطر بتاعي. وبعد كده 24 و25 عبارة عن السطرين الاولانيين اللي احنا عملناهم، عمود 2 سلسلة عمود، نفس السطرين الاولانيين اللي احنا شغلناهم هم اهم بالظبط. بيخلص الشكل بتاعي. انا هشتغل بقية الشكل مع نفسي زي ما قلته لكم بالترتيب، وطبعا زي ما انتم شايفين الباترون بتاعنا اهو بالظبط اهو.
لو حابين طبعا تصوروه واضح جدا وباين جدا. هكمل الباترون بتاعي وهكمل المفرش بتاعي وهرجع لكم تشوفوه معي. رجعت لكم تاني، وبكده يكون خلص الشكل النهائي للباترون بتاعنا. وزي ما اتفقنا الباترون بتاعنا ممكن نطبق بيه مفرش سرير، ممكن نطبق بيه ستارة، ممكن نطبق بيه مفرش سفرة. في فكرة تانية خطرت على بالي وانا شغالة في المفرش او في القطعة دي. احنا طبعا القطعة دي زي ما احنا شايفينها اهي، هي قطعة مربعة زي ما انتوا شايفين. ممكن تعملوها كمفرش مربع قطعة مستقلة، ممكن تعملوها كمناديل للسفرة، ترابيزة السفرة او للنيش. طبعا النيش اللي هو الدولاب اللي بيتحط فيه الاطباق، عشان في ناس كتير سألوني، وحبيبتي واختي منواه من الجزائر سألتني قالت لي ايه هو النيش يا رندا؟ النيش هو الدولاب اللي بيتحط فيه الفضيات او الاطقم الصيني او الادوات يعني المنزلية اللي احنا دايما بنحتفظ بيها، مش بنحتاج نستخدمها كتير، يعني بتكون كده احيانا للزينة يعني بصراحة. فاحنا ممكن نحطه طبعا اللي هي المناديل اللي بتتحط او المفارش اللي بتتحط تحت اطقم الصيني في دولاب الفضية بالشكل ده زي ما احنا شايفين. الفكرة بقى اللي خطرت لي على بالي ان احنا ممكن بدل ما تشتغلي الستارة كلها بالطول وبالعرض وردات كتير كده، انك ممكن تخلي الستارة كلها عبارة عن الشبكة دي. يعني مثلا تعملي 20 او 25 سطر زي السطرين الاولانيين، وتعملي الوردة او الماكيت بتاع الوردة او نموذج الوردة دوت تعمليه 3 مرات في المفرش اللي هتعمليه او في الستار. احنا دايما لما بنشتري الستاير بنلاقي بس خطين، خط في الاخر اللي هو في الارضية، وخط في النص بتاع الستارة بيكون فيه هو الرسومات او الوردات الموجودة بالدانتيل او طبعا بالتطريز. فانت ممكن تشغلي نفس الشيء، انك تشغلي شبكة وتشغلي الوردات دي خط او خطين او 3 او حسب طبعا الحجم اللي انت حابه. لكن طبعا بالنسبة العرض هيكون زي ما اتفقنا انك بتضعفي العدد بتاع البداية. مثلا بدايتنا كانت 76 سلسلة، انتي بتعملي 76 سلسلة، بتشوفي المقاس بتاعهم قد ايه بعد ما خلصوا دلوقتي، وبتشوفي الستارة او المفرش اللي انتي حباه قد ايه، وبتضعفي العدد على اساس المقاس اللي انتي حباه، انك تجمعي كذا واحدة جنب بعض وتشوفي هيبقوا كام متر زي ما انتي حابه. دي كانت الفكرة بتاعتي النهاردة. في حاجة واحدة بس هشرحها لكم قبل ما نقفل الفيديو بتاعنا، هي اذا كنتي هتستخدميها كستارة او مفرش، او حتى لو هتستخدميها كمفرش زي ما احنا شايفين كده. انا عايزه اطرز الاطار الخارجي. طب هيطرز ازاي؟ هرتفع سلسله من نفس المكان اللي انا فيه، هروح للفراغ ده اشتغل غرزه حشو، والفراغ اللي بعده اشتغل 6 غرزه عمود بلفه، يعني غرزه مروحه. ادي 1 2 في نفس الفراغ، 3 4 5 6. في الفراغ اللي بعده هشتغل حشو، وهكذا. الفراغ اللي بعده نشتغل 6 غرزة عمود. ادي 1 يعني غرزة مروحة، 2 3 4 5 6. واللي بعده الفراغ اللي بعده نشتغل غرزة حشو. هيديني الاطار الاخير هيكون ده شكله. اعتقد جميل جدا. لو كملنا المفرش كله بالشكل ده زي ما احنا شايفينه هيكون جميل جدا. دي كانت فكرتي النهارده او الفيديو بتاعي النهارده. اتمنى يا رب ان هو ينول اعجابكم ويكون مفيد. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.